Hello everybody, how are you? Are you good? النهاردة إن شاء الله هنكمل كورس الصوتيات اللي احنا كنا بدأناه مع حضراتكم، واللي احنا كنا وعدنا كمان إن اللي هيتابعوا معانا إن شاء الله في آخر الكورس مستواه هيتطور جدا، بل في آخر كل حلقة هتلاقي مستواك اختلف عن قبل الحلقة إن شاء الله. وكمان بنزود وعدنا المرة دي بإن احنا بإذن الله كمان حلقتين 3 كده هنعلن عن هدية كبيرة جدا لأول مرة، أو بنعتقد إن هي أول مرة تتعمل على اليوتيوب. النهاردة هنتكلم عن حرف يعني عامل قلق جدا في النطق بتاعه. نسمع كده في الأفلام الأجنبية واحد يقولك I wanna drink water I wanna drink water. ايه water اللي احنا بنسمعها ديت؟ او I'll do better. يعني حرف التي باللغة الإنجليزية كده له شوية حركات وتريكات عايزين نتعلمهم النهاردة، خليكم معانا. قاعدة في حرف التي اللي هي التي العادية، تي كده، تي بتتقال تي، في شوية هوا كده بيطلعوا معاها، فبالتالي بنقول 10 10 أو 10 10 time time take take. ديت التي العادية جدا اللي هي شبه الحرف نفسه. اوكي، فبقول تي. الحاجة التانية في حرف التي، القاعدة التانية المهمة جدا في حرف التي اللي هي التي ار، لما بيجي بعدها ار، وفي الحالة ديت يا جماعة ما بقولهاش تي كمان، لا بقولها كده زي التشه، بتضيف لها كده حرف زي التشه كده، بنطق حرف التي زي التشه. ازاي؟ هناخد مثال والمثال هو اللي هيوضح. زي مثلا كلمة tree tree tree، وبالتالي train train أو trainer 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 أو training training training، وبالتالي translate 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 translator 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 أو translation translation شوف بقولها ازاي؟ translation. شوف بقولها ازاي؟ translation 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 translation. يبقى ديت تي وبعدها الار بنطقها زي التشه كده، التشه. ثالث قاعدة بقى يا معلم اللي هي حرف التي لما بينطق زي الدي، زي الدي ساوند، دي خفيفة كده. اوكي، ودي اللي الكل مركز عليها، والحالة ديت بتنطق في حالتين مش في حالة واحدة. الحالة الأولى لما بيجي حرف التي بين تو فاولز، حرفين متحركين. احنا حضراتكم عارفين ايه هي الحروف المتحركة؟ ال A E I O U A E I O U ديت الحروف المتحركة، وأضف ليها كمان حرف الواي عشان هناخد عليه example دلوقتي. يبقى الحالة الأولى علشان ننطق حرف التي دي، فلازم يكون حرف التي بين حرفين متحركين، وهناخد مثال أو هناخد أمثلة، والأمثلة هي اللي بتوضح. زي الكلمة المشهورة water water، ديت بنطقها بالأمريكان أكسنت water water water، وبالتالي bitter bitter bitter، rider rider rider، university university، quality quality quality، الجودة اللي احنا مهتمين بيها في مدارسنا الأيام دي، أو اللي احنا المفروض نهتم بيها في المدارس الأيام دي. في حالة كمان بنطق فيها التي دي، إذا جاءت التي بين حرف فاول وحرف الار أو ال، حرف الار أو ال، وهناخد example bottle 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 barrel barrel barrel. الحاجة التانية بين حرف فاول وبين حرف الار، زي كلمة 30 30 30 أو 40 40 40، dirty dirty dirty، وهكذا. يبقى دول الحالتين اللي احنا بننطق فيهم التي زي بالظبط الدي. وطبعا احنا بنتكلم على الامريكان اكسنت، واللي هي زيها بالظبط الكنديان وان. الامريكان او الكنديان اكسنت هما الاثنين نفس الحالة.
القاعدة الرابعة لحرف التي، وهي اللي بنطق فيها حرف التي زي الأ كده، زي الهمزة كده باللغة العربية، فبنطقها كده دي بعملها امتى؟ لما بيتبع حرف التي حرف فاول او حرفين فاول بعدين صوت الان، او باختصار خالص او ببساطة لما بيجي بعد التي الان ساوند. وهناخد مثال والامثلة هي اللي بتوضح. زي ما اقول eaten دي تبقى en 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 en. written button button curtain button written. وهكذا يا جماعة. لما بيأتي بعد تي صوت الان او الان ساوند فبنطقها كده زي الهمزه كده، حاجه وقفت كده والهواء طلع تاني. اوكي. القاعده الخامسه وليها علاقه برضو بحرف الان. احنا خدنا في القاعده الرابعه لما بيجي صوت الان بعد التي. القاعده الخامسه لما بيجي صوت الان قبل حرف التي، في الحاله ديت ما بنطقش التي خالص. في الحاله ديت بيبقى التي سايلنت، ما بنطقهاش خالص. وهناخد مثال زي كلمة انترنت فبتبقى انترنت، وبالتالي انترناشنال بتبقى انترناشنال، وانر يعني انتر. 20 21 22 23. وبالتالي الجملة او الاكسبريشن المشهور I don't know هنا برضو لان بعدها حرف تي، فما بنطقش حرف التي خالص، فبيصبح حرف التي وكأنه مش موجود. اقول I don't know وهي doesn't know كمان. I don't know وهي doesn't know. يبقى don't و doesn't. اوكي. يبقى don't و doesn't. ليه عملت فيهم كده؟ ايه اللي حصل لهم؟ ليه؟ ايه اللي حصل لهم؟ حرف التي يا سيدي جاء قبل منه حرف الان فبيلغي التي. I don't know what his phone bill's looking like. I hope he has a good plan. I don't know what his phone bill's looking like. I hope he has a good plan. Like, I don't know, 24, 25 years old? Like, I don't know, 24, 25 years old? الحالة الستة لحرف التي، وهي برضو من الحالات الكريزي جدا بالإنجليش، وهي حرف التي في الآخر. لما بتيجي حرف التي في آخر الكلمة ما بنطقهاش خالص وبتصبح silent letter. ازاي يعني؟ يعني ما نطقهاش خالص؟ ايوه، سعادتك ممكن ما تنطقهاش خالص، او كمان ممكن لو حضرتك نطقتها هتبقى يعني خفيفة جدا وما فيهاش بقى شوية الهواء اللي احنا بنقول عليهم. زي ايه مثلا؟ زي كلمة hot. ممكن تقولها ها اوكي. sit down. راحت فين التي؟ راحت مش موجودة، ما بنطقهاش. one فا his fa. في الاخر يا رب يكون استفدنا كده من الحلقة. واي سؤال لحضراتكم انا ملتزم بان انا ارد عليه في الكومنتس. وما تنسوش المفاجأة اللي احنا قلنا هنعلن عنها قريب، يعني بعد حوالي حلقتين كده او 3. والمفاجأة ديت هتكون حاجة رائعة ان شاء الله، وهيستفاد بيها الكل، وهتكون كمان اول حاجة من نوعها على اليوتيوب. السلام عليكم.